منال منال بعدين بحكي معك، هجموا على الاجانب وقاعدين بكسروها من الكاميرا. بس اصور لحظة شوي. لا هذول لابسين اسود اللي يلا يلا بعدين بحكي معك، يلا bye.